سيارة، عندهم مكان فين يجلسوا، فهمتي، عندهم جنسية، عندهم كل شيء. ولكن اخويا راه كيقول لك حنا بغينا نمشيو للمغرب وبنادم في المغرب باغي يجي هنايا، والحماق هذا صاحبي وحق الله. كيقول لك حنا كنعيشوا حاله ديال الاكتئاب، وكنعيشوا نتوما فيكم l'énergie كذا، عندكم بلاد كيفيها الشمس، في جو زوين، فهمتي، طلع لكم البرد في راسكم، هبطوا للجنوب الصحراء تشمشوا، طلعت لكم الشمس في راسكم، هبطوا الافران طلع لكم افران في راسكم، سيروا لحدا البحر، فهمتي. ولكن الخوت هادشي كامل، شوف نقول لكم واحد الحال، شي فين ما تكون في العالم احاول تبقى قريب من الله عز وجل، والامور ديالك غتيسر، باش نكونوا واضحين. ونمشيو اخويا نصليو ونتقربوا من الله عز وجل، واخا يطرى اللي بغى يطرى، كاين غير الله سبحانه وتعالى.